شكرا كذلك للإخوة الأساتذة المحترمين على عروض قيمة ومتكاملة في الحقيقة. عروض تناولت جوانب متكاملة في حدود 2 دقائق أو 3 دقائق هي معطية للمتدخلين. سأكتفي إذا سمحتوا لي بإثارة فقط سؤالين جزئيين بشأن بعض المواضيع الجزئية التي وردت في المداخلات القيمة. أولها سؤال مرتبط بالمحور المهم جدا والشائك اللي كيتعلق بالديونية اللي تكلم عليه الأستاذ المحترم السي محمد بدر. بغيت غير نذكر فقط، مع الأسف لو كانت الإمكانية تسمح لنا بإعادة بدء الصوت والصورة الكلام ديال الحكومة في شخص وزيرين، وزير الاقتصاد ووزير المالية، وكذلك الكلام ديال السيد رئيس الحكومة في المناسبات التي أتيحت لنا فيها فرصة مناقشة الحكومة لشأن بعض المعطيات المرتبطة بهذا الخط المتصاعد اللي حداثه الاستدامة. لو كان بإمكاننا نعاودوا نستمعوا إلى قالت الحكومة، يعني وقتئذ غادي يكون الحق طرح سؤال جوهري حول مفهوم المصداقية، لأنه كل معطيات الإحصائية ديال الأستاذ بدير المداخلة ديالو لا فيما يخص المفهوم ديال الاستدامة ولا فيما يخص نسبة الاستدامة قياسا بالناتج الداخلي الخارجي ولا كل معطيات الإحصائية الحكومة تكذبها. حنا عندنا هذا الشيء ملتق، مجلس المستشارين درنا واحد السنة يشهدوا بها الإخوة المستشارين الحاضرين. حنا لزمنا على الحكومة الحالية في خلال 3 سنوات المنصرمة كنقول أعطينا جواب مكتوب على المناقشات التي تقال على مستوى اللجنة. في الجواب المكتوب اللي عندنا الحكومة فيما يتعلق بطريقة احتساب الديون، الحكومة كتقول بصريح العبارة، وهذا الشيء مكتوب نواصله، تقول بأن الحكومة تعتمد المعايير الدولية المتعارف عليها. وبالتالي كل ما قاله الأخ بدير، كل ما قلنا احنا المعارضة في المناقشات ديال مشاريع القوانين المالية خلال السنتين على الأقل المنصرمتين كتكذبوا الحكومة. وأنا أريد من الأساتذة ومن فرق المعارضة أن يعودوا إلى ما قالته الحكومة في المناقشات التي تمت مع الجوانب في الأسئلة المرتبطة بالديونية. النقطة الثانية وهي اللي لم يتوقف عندها في تفسير الأستاذ محمد بدير نظرا لضيق الوقت، وهي النقطة المتعلقة بكلفة خدمة الدين. الكلفة ديال خدمة الدين من خلال الأرقام حتى ديال الحكومة نفسها تفوق بكثير معدلات النمو المحققة. خلال سنة 2012 خدمة الدين، الكلفة ديال خدمة الدين بلغت 4.7. معدل النمو خلال 2012 3.2. معناها أن الديونية، هذا الانفجار المديونية اللي تسجلت في يد هذه الحكومة ما كتحققش ثروات، لا تنتج ثروات، تفوق بل حتى تعادل المستوى ديال المديونية. سؤالي في هذا الصدد، وانا بغيت نستفد منه الحقيقة نسمع الخبراء، احنا في فرق المعارضة مجلس المستشارين السنة المنصرمة قدمنا تعديل مشترك ديال كافة فرق المعارضة، قدمنا تعديل مشترك طالبنا بتسقيف المديونية واقترحنا وضع حد أقصى سقف ديال 60% من المديونية ديال الخزينة بالنسبة للناتج الداخلي الخام، واقترحنا 70% من المديونية ديال القطاع العمومي بمختلف مكوناته. ولكن الحكومة طبعا قلنا في هذا التعديل بأنه لا يجوز بما أن الدستور الآن كيعطي الحكومة تعطي البرلمان عفوا المسؤولية ديال المحافظة على التوازنات، قلنا بأنه لا يجوز الحكومة أن تتجاوز هذا السقف، وأنه خاص لجنة من الحكومة بواسطة تشريعات من هذا القبيل. طبعا الحكومة رفضت هذا السقف، وقلنا في هذا التعديل كيمكن تحت طائلة ظروف صعبة يمكن الحكومة تجاوز هذا السقف، ولكن يلزمها ترخيص برلماني. أنا أسأل الإخوة أساتذة المحاضرين ما مدى واقعية هذا التعديل اللي قدمناه؟ بغيت حقيقة يقولوا لنا وجهة نظركم في ما مدى مصداقية وواقعية هذه الفكرة ديال التسقيف حتى
فإذا قلت لنا أنتم الخبراء قلتوا لنا بأنه هذا الشيء قابل مزيان من الناحية الاقتصادية، يمكن من جديد نعاودوا نطرحوه هذه السنة ونناظروا من أجل تدبيره، ولو أنه كاين شكوك نظرا لديكتاتورية الأغلبية العارفة. هذا سؤال جزئي. السؤال الثاني، حقيقة الأعطاب اللي رصدتوها أخوان الأساتذة مختلف الهشاشات، مختلف المظاهر ديال الفقر، البؤس اللي كاين في الحكومة، غياب الرؤية وافتقار الإبداع، كل الجوانب اللي تكلمتوا عليها لم تفاجئنا كثيرا، ولكن اسمحوا لي نسألوا شوية الذات، نسألوا أنفسنا نحن كأحزاب معارضة ما هي وجهة نظرنا في شنو هي وجهة النظر اللي يمكن نبروروها بشكل جماعي حول الهوامش المتاحة في ظل الترفيه الدولي اللي تكلم عليها الأستاذ عادل الدولي. ما هي الهوامش المتاحة لأداء أفضل للاقتصاد الوطني في ظل ماشي فقط الترفيه الدولية، ولو أنه الحكومة تعترف بأن فيها تحسن تدريجي مستمر، ولكن في ظل الأعطاب اللي ورطناها، أعطاب كثيرة ورطناها، منها أعطاب ذات طابع هيكلي وقد تكلمتم على بعضها، الأعطاب المرتبطة بغياب الرؤية، ضعف الاتخاذ، العجوزات المسجلة، الأعطاب المرتبطة بالتركيبة والبنية ديال الاقتصاد الوطني، الأعطاب المرتبطة بالتركيبة والبنية ديال رأس المال البشري. لا زالت يعني في الذهن ديالي الأرقام المفجعة اللي عملتها الأندوبية السامية في الحدث بخصوص خصائص ديال رأس المال البشري. 35% من الشغيله ديالنا أمية، 48% من رأس المال البشري من الشغيره مستوى التعليم ديالها ابتدائي ثانوي، فقط 7.5% يعلم مؤهلات جامعيه. فكيف ترون من منظور التفكير الاستشرافي الهوامش المتاحه حقيقه بالفعل بدون ما ندخلوا في مزايدات مع هذه الحكومه، الهوامش المتاحه لأداء أفضل الاقتصاد الوطني؟ أختم بنقطة أخيرة. أعجبني كثيرا الملاحظة اللي أثارها الأستاذ حبيب مالكي في شكل سؤال مدوي طرحه حول ضمن أي أفق تشتغل هذه الحكومة؟ ضمن أي أفق؟ أنا أقول إحدى الآفاق اللي كتشتغل عليها الحكومة هي ما ورد في تقرير صدر في شهر جويلية سنة 2014 ديال صندوق النقد الدولي حول الاقتصاد الوطني، وأنا أدعو أخوات والإخوة البرلمانيين ديال الفرق المعارضة إلى إعادة قراءة هذا التقرير، لأنه فيه شي حاجة سميتها رسائل النوايا الحسنة من الصفحة 47 إلى 52 موقعة من طرف السيد وزير الاقتصاد والمالية. وفي هذه الوثيقة كاين التزامات ديال الحكومة، التزامات مرتبطة، التزامات اللي مؤكد أنها سترهن ماشي الحاضر ديال البلد ولكن سترهن الأجيال المقبلة، وفيها التزامات مرتبطة بحدود الترخيص البرلماني اللي معطيه الحكومة. وأكاد أقول مازال ما تحققش هذه المسألة بأنه فيها معطيات وأرقام تتناقض مع ما تقدمه لنا الحكومة في البرلمان. وقد عاينا وسجلنا في كثير من المناسبات أن الحكومة كتعطي البرلمان أرقام ومعطيات مضللة، أرقام ومعطيات مضللة. أنا أعتقد بأنه إحدى الآفاق التي تشتغل عليها الحكومة هي ما تعقدت بشأن الالتزامات. وأنا أود أن أشكر أحد الأصدقاء الصحفيين الذي أثار انتباهي البارحة فقط إلى خطورة ما ورد في هذا التقرير، وندعو الخبراء ديالنا إلى تزويدنا بما يوجد في هذا التقرير، مثل ما ندعو الإخوان البرلمانيين والبرلمانيات للاطلاع على مضمون التقرير. وشكرا.